بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هندخل ان شاء الله الكتاكيت اللي كانوا في الصندوق البلدي، دخلناهم المنور عشان يكونوا براحتهم. هم دخلوا مع الفراخ الكبار، ادي هم الكبار مع بعض وما استغربوش المكان، وبسم الله ما شاء الله عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. مين اللي فك بتاع الغطا بتاع الاكل بتاع الارانب؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر الله اكبر. النهارده دي مفاجأة. بصوا الفراخ البلدي بدأوا يبشروا، وهو لقيت بيضة اهو. بسم الله ما شاء الله. دي البيضة بتاعت الفرخة الكبيرة. بصي الفرق ما بين دولي، دي الكبيرة ودي بتاعت الفرخة البلدي الصغيرة. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. مفاجأة جميلة والله. بشرة الله اكبر. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مش مستغربينهم ومش بيكلموهم. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. بس رحتوا فين؟ تعالوا. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. اهم قاعدين مع بعضيهم اهو، مستنيين ان انا احط لهم الاكل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلوا لي مفاجأة جميلة دول، ان الفراخ الصغيرة دي فيهم حاجة فتحت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن. خلصتوا الأكل اللي عندكم ولا لسه قاعد؟ بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والله كانت مفاجأة جميلة. بص بقى هنا الفرق في النور. دي البيضة بتاعت الفرخة الكبيرة اللي هي البيضة دي الشركسية، ودي بتاعت البلدي الصغيرة اللي لسه أول بيضة ليهم دي. بسم الله ما شاء الله. الله أكبر. من بعيد كده بدأوا ياكلهم. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. والله وشكوا حلو عليا النهارده ان انا الاقي البيضة دي. الله أكبر. بسم الله ما شاء الله. الله أكبر. جميلة. بس هنا كلهم بقى وهما بياكلوا مع بعضيهم ان شاء الله. عايزة اجيب شوية تاني بلدي، وعايزة اجيب لهم اجدد لهم العلف بتاعهم. بسم الله ما شاء الله. بس الصغيرين مع الكبار بياكلوا. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. شوف الارانب عندهم اكل ولا لا. اهو كده. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. اهو الاكل قاعد عندهم. بسم الله الرحمن الرحيم. هم عايزين خضرة. عندي هنا العيدان بتاعت الخرشوف.
عيدان الخرشوف الارانب بياكلوها. بصوا دي العيدان بتاعه الخرشوف بحطها للارانب اهو. يدوروا على حاجه خضراء. بسم الله ما شاء الله اهو. خدي بسم الله الرحمن الرحيم. انتوا عندكم اكل ولا لا؟ دولي بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله اكلين الاكل بتاعهم. اصبري ده الاكل بتاعهم. انا عامله لهم خلطه هنا في الجردل، عيش وعلف وتشيشه وعلف خاص بالارانب، وملخبطه لهم عليهم بادي اهو بياكلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا يزيد ويبارك يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. بس انا فرحانه قوي بالمفاجاه بتاعه الفرخه اللي بودت دي. بسم الله ما شاء الله الله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. برضه نسيت الغطا تاني. ربنا يبارك فيكم يا رب، وعلى الله يا رب ما يضربوهمش. انا نزلتهم النهارده لان الصندوق صغر عليهم، وهما بسم الله ما شاء الله كبروا. وفيهم اللي هي دي تقريبا اللي هي بودي دي اللي هي بشرت، والتانيين لسه ده الديك، والتانيين لسه صغيرين. هما فيهم كام واحدة كده كبروا، وفيهم كام واحدة مقرقضة كده مش عايزين يكبروا، بس تقريبا اللي كبروا دول هم اللي بشروا بالبيض. بسم الله ما شاء الله الله اكبر. بسم الله ما شاء الله جميلة. بسم الله ما شاء الله. ربنا كريم يا رب يا رب. اللهم اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب. بسم الله ما شاء الله الله اكبر. ربنا يبارك ويزيد يا رب يا رب. بارك لي فيهم يا رب. البيضة برضو بتنفع في الفطار، تنفع في حتة كيكة، بتغني عن غدا ولا فطار. اهو رزق من عند ربنا، الحمد لله رب العالمين. ربنا يبارك ويزيد يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. في حاجة هنا بسم الله ما شاء الله. مولع لهم اللمبة وقاعدين بياكلوا على اللمبة. المشمع ده مضاريهم.